يا مصطفى معايا عيالي وعايز حاجه ارضي يلعبوا براحتهم. الجنينه الخاصه بتاعتهم دي خرجهم الاول على الشاطئ، بعد كده ندخل على الجنينه معانا شاليه وغرفتين وصاله سوبر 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 لوكس وكود النجمه. تعال بص عليه الشاليه من جوه، معانا هنا الكراتين بتفرد السراير سوبر سوبر لوكس. تعالى يا مصطفى خرجنا على الغرفه بعد 2 سرير مكيفه، الغرفه الثانيه بعد 2 سرير مكيفه 4 افراد. تعالى كمل معايا، ادوات المطبخ كلها كامله وركزنا على مستوى النظافه. معنا الحمام سوبر سوبر لوكس. كان معاكم خميس للتسويق العقاري. وقف يا مصطفى على